السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الأخوات كراكم دايرين؟ كنتمنى أنكم كاملين تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير. اليوم إن شاء الله غادي نشارك معكم واحد الوصفة الحمد لله فعالة ومجربة، وأي حاجة إن شاء الله بحول الله غادي نطلعها في القناة غادي تكون مضمونة ومجربة وفعالة. والوصفه نتاع اليوم فيها مكونين اثنين، وهاد الوصفه مزيانه بزاف لتنقيه الرحم لتنظيف الرحم. والاساس من هذا الفيديو ديال هذا النهار في هاد الوصفات بجوج هو ان هاد الوصفه مزيانه بزاف بزاف لتكيسات المبايض والاورام الليفيه الحميده اللي هو الفيبروم. هاد الوصفه هاد المكونين الاثنين اللي فيها الا داومتي عليهم وان شاء الله بحول الله وتطبقيها بالطريقه اللي غادي نقول لك عليها غادي تهني منهم في مره. فقط تبعي الطريقه ان شاء الله اللي غادي نقول لك عليها ويكون خير. وكنتمنى ان اي وحده دخلت لهذا الفيديو ما كانش مشتركه، جزاك الله كل خير اختي ان تشتركي باش ان شاء الله انت تستافدي انا نستافد الكل يستافد، وجزاكم الله عني كل خير. دابا ان شاء الله غادي نفوتوا للطريقه اللي غادي نحتاجوا فيها هاد المكونين وكيفاش والكميه، ومن بعدها ان شاء الله نتلاقاو ونقول لكم الطريقه اللي خاصك تناولي فيها هذه الوصفه. والمكونين اختي هما هادو. المكون الاول هو حب الرشاد، في بعض الدول العربيه كيسميوه التفاء. والمكون الثاني هو هذا. احنا في المغرب في المنطقه الشرقيه اسمه اللوك. كتمشي عند العشاب كتقول لي اعطيني اللوك كيعطيك هذا. في بعض الدول العربيه مسميينه المره. كنتمنى ان الصوره تكون واضحه للجميع، وراه فيه بزاف الالوان، ولكن اللي مزيان هو هذا. هو الثمن ديالو غالي شويه، ولكن الحمد لله عنده منافع كثيره وعديده. والطريقه اللي غادي نديروا بها هاد المكونات بجوج، كتاخدي معلقه وحده من اللوك وكتزيدي عليها 2 ملاعق من حب الرشاد. ضروري تكون الكميه كما اختي كنقول لك عليها، ما خاصكيش تكثري بزاف من اللوك، وراه عنده منافع عديده. وفي نفس الوقت الى زدتي المقياس او المقدار عنده عود الاضرار. الشيء اذا زاد عن حده انقلب الى ضده. معلقه من اللوك اللي هو المره و2 ملاعق من حب الرشاد. وغادي نوريكم دابا ان شاء الله القوام اللي خاصك تحصلي عليه من تخلطي هاد الجوج. ها القوام اللي خاص يكون عندك. بسم الله. المهم تقريبا يكون بحال هكا، شويه جاري. ها اللي لاحظتوا كيفاش شويه جاري، ما يكونش ثقيل بزاف. ودابا ان شاء الله غادي نشرح لكم الطريقه الفعاله باش ان شاء الله تعطيك النتيجه. بسم الله توكلنا على الله. الطريقه كالتالي: اول يوم العاده الشهريه خاصك تشربي فيه اليازير اللي هو اكليل جبل. غادي ان شاء الله نخلي لكم الرابط ديال الفيديو في صندوق الوصف ديال الطريقه ديال اليازير او اكليل جبل. من بعد العاده الشهريه عاد تبقاي كتاخدي معلقه واحده بحال هذه ديك ديال السبوله، راه كاينه في المغرب
معلقه متوسطه هي هذه. عاد تبقاي من بعد العاده الشهريه معلقه في الصباح على الريق. الشهر الاول مره في النهار في الصباح على الريق، وفي الليل او في العشيه عاد تبقاي كديري الرقيه شرعيه للعلاج من تكيسات المبايض والاورام الليفيه. يعني الشهر الاول غير معلقه مع الرقيه، ومن بعد ما تفوتي الشهر الاول في العاده ديال الشهر الجاوج نفس الشيء، اكليل الجبل اللي هو اليزير تشربيه مده كامله ديال الحيض. وفي هذاك الشهر الثاني عاد ترجعي كتاكلي من هذا الخليط 2 مرات في النهار، مره في الصباح ومره في الليل. وضروري كذلك الرقيه الشرعيه. ومن بعد ان شاء الله في الشهر الثالث نفس العمليه. ملي تكون لك العاده الشهريه في الشهر الثالث تبقاي كتشربي اليزير اللي هو اكليل الجبل، وعاد تبقاي كتاكلي 3 مرات من هذا الخليط. يعني الشهر الاول مره، الشهر الثاني تبقاي تاكلي 2 مرات، في الشهر الثالث 3 تاع المرات. ولا بغيتي ومن الافضل ومن الاحسن انه قبل ما تبدي هذه الوصفه ديري التلفازه على الكرش ديالك باش تعرفي الحجم والعبار والقياس اللي عندك، باش ان شاء الله من تبدي الوصفه وتساليها في الشهر الثالث ديري عاود تلفازه اخرى ودعي معايا ان شاء الله بحول الله. غادي تكون واحد النتيجه مفرحه ان شاء الله بحول الله. ما عليك غير تتبعي الطريقه كيف ما قلت لك. اليازير الدوره الشهريه كامله، الشهر الاول مره، الشهر الثاني 2 مرات، في الشهر الثالث 3 مرات، وكل مره كل ليله الرقيه الشرعيه. وان شاء الله بحول الله عاد تكون النتيجه مفرحه، لان هاد المكونات كما قلت قبل راه عندهم واحد النتيجه رائعه وفعاله، والوصفه مجربه 100%. وصافي حد هنا وصلت هاد الوصفه. كنتمنى ان اي وحده دخلت وشافت الفيديو تشترك. اختي غير اشتركي، ما خاسره حتى شي حاجه، بالعكس راكي انت اللي غادي تستافدي اكثر، لان الوصفات اللي غادي نقول لك فعالين ومجربين 100%. وبالنسبه للاخوات الا بغيتوا شي وصفه نتاع شي حاجه اخرى كيف ما كانت، مرحبا والف مرحبا. كاين بزاف الوصفات ديال الحوايج اخرين، غير انه حاليا كنركز على الوصفات ديال الحمل، وصفات للتكيسات، وصفات للاورام الليفيه، وصفات للهرمونات. والحمد لله كل شيء عنده نتيجه الحمد لله. وصافي شكرا على المشاهده، وكنتمنى ان شاء الله بحول الله نتلاقى في فيديو جديد. وجزاكم الله كل خير، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. فقط للتوضيح نسيت ما قلت لكمش، ضروري خاصك تخلطي غير واحد الكميه قليله، ما يعني ذلك تخلطي الكميه اللي عاد تحتاجيها تقريبا في واحد 3 ايام. من بعد ما تسالي هذيك الكميه رجعي تاني وطحني وخلطي غير كميه قليله، باش هكذا عاد تبقى عندنا كاع الفوائد اللي كاينه في حب الرشاد واللي كاينه في اللوك. يعني ما خاصكيش ديري واحد الكميه كثيره وتطحنيها وتخلطيها وتبقاي كتاكلي فيها السيمانه كلها او الشهر كله. لا اختي، فقط كميه قليله والله يجيب الشفاء لينا ولكل جميع المسلمين.